الاختراع بدأ بسبب خناقة كانت موجودة في كل بيت، ودلوقتي بقى موجود في كل بيت ومحدش يقدر يستغنى عنه. في الخمسينات راجل قاعد هو ومراته بيتفرجوا على التلفزيون، تلفزيون أبيض وأسود وزرايره عاملة زي مفتاح الغسالة. وتيجي بقى الإعلانات وهنا تحصل الخناقة. قوم اقلب القناة، لا أنا لسه جاية من المطبخ تعبانة. قوم اقلب انت القناة، لا أنا لسه جاي بالشغل تعبان. وعشان يحلوا المشكلة دي عملوا للتلفزيون ده ريموت، بس الريموت ده كان بسلك. وهنا ظهرت مشكلة تانية، أي حد بيعدي يا الريموت بيتفصل يا التلفزيون بيقع يتكسر كله. في مهندس اسمه يوجين بوني فكر يعمل ريموت لاسلكي، كان بيشتغل عن طريق ضوء بيتوجه للتلفزيون من زاوية معينة. بس كان في مشكلة كبيرة قوي معاه، ان اي ضوء في الاوضه سواء من الشمس او من الانوار اللي في الاوضه كان بيخلي التلفزيون يخرف. وبعدها جه مهندس تاني اسمه روبرت ادلر وعمل ريموت تاني بس بيشتغل بموجات صوتيه، وده كان اساس لريموت اي جهاز تاني بعد كده، لحد ما ظهر الريموت اللي بيشتغل بالانفراريد في الثمانينات وفضل موجود لحد دلوقتي. بس تفتكر الخناقه خلصت ولا بقى ليها اشكال تانية؟ استنونا الفيديو الجاي عشان نحكي لكم على اختراعات اغرب واغرب واغرب. سلام.